السلام عليكم، معكم toujours boutique VIP Homo، toujours متواجدين ولاية مستغانم في سلامان حدا la Posida هذيك la pharmacie Briquet. حي له الصلاة والسلام على سيدنا خلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بالجميع، حبسي كيما راكي تفرجي تمتعي ب les modèles و partagez les vidéos. ثلاثة اللي بارطاجيو بزاف يربحوا هاد la pochette. يا درا les pochettes كي دايرين، تجي اختي تختار pochette اللي بغاها قلبها. المهم بارطاجيونا فيديو في كاع les groupes، طاكي صحاباتك، identifiez-هم في les commentaires. العرايس اللي راهم يجهزوا مرحبا بكم فوق راس العين. numéro التليفون تاعنا 07 99 73 8 15. يا ديك الهضرة يا بدره نعورك في جديد اختي، تبارك الله عليكم. نعاود نقول لكم partagez les vidéos في كاع les groupes وطاكي صحاباتك، identifiez-هم في les commentaires لمدة 3 ايام. تسينا في الواتساب اللي هو 07 99 73 8 15. بلا ما نطول عليكم، ثلاثة اللي بارطاجيو بزاف يربحوا هاد la pochette، تختار اللي بغاها قلبها. تبارك الله عليكم، مرحبا بالجميع، واللهم صل وبارك على سيدنا الخلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبداو بال motif واحد، هذا دخلنا فيه ال bleu nuit، فيه taille 1 2 3 4 5. ساره 5 شحال تلبس؟ حتى 2 XL fort. 2 XL حتى fort. 48. تبارك الله عليكم، راه متوفر في المحل. اللي بغى تعرف السومه تسنى في الواتساب. الله يبارك. زين دخلنا motif واحد اخر، ها هو اللي لبسته كي دايرو، تجي فيه فرقه ها هنايا، الله يبارك. شباب بزاف. جاي كلوش بزاف ما شاء الله. يا رب وكاينه يا ملايته رشيدات يا رب هذيك. يا رب، الله يبارك الله يبارك. سمعتني؟ ها؟ وكاينه ملايته. وكاينه ملايته ما شاء الله. هذا motif الزوج الثاني فيه taille هذيك محتاج واحد taille 1 2 3 4 4 تلبس 2 XL fort. الله يبارك. شيله دخلت لنا casier في الجديد، هذه casier في léopard normalement ما شفتوهاش كاع، غادي تشوفوها عندنا الاول الى بغى ربي. عندنا فيها ال bleu nuit. يلا شوف يجي ال manche تاعها كيما قلت لك اختي، كي تجي تشري جيبي معاك ميزان ومتر باش تعرفي البدعية اللي كي شريتها شحال توزن وشحال فيها من المتر. الله يبارك. عندنا فيها ال noir bleu nuit، استغفر الله يا ربي ما شاء الله وتبارك الله. وعندنا فيها ال noir، c'est-à-dire فيها bleu nuit وهاي اللي noir تاعها. هذه تاني جاية لباسه لباسه الله يبارك وما شاء الله بارك الله. يلا رشيده casier تاعها قدمي لهم شو هكا يبان لهم غاية ساره. يلا casier تاعها في léopard ما شاء الله في جديد الله يبارك. زيد دخلت لنا ميلايو، ميلايو تاع ال fermeture. هاي هذه موديل جبنا منها ما قبل وكمل الحمد لله يا ربي. هاي toujours تجيبيها بال fermeture الله يبارك. اللي بغى تعرف ال prix تستنى في الواتساب اللي هو 07 99 73 8 15. مرحبا بالعالم. زيد دخلتنا ملايه تاع Louis Vuitton، يا درا ملايه تاع Louis Vuitton ما شاء الله. اللي تبغي ال simple تبارك الله. المهم سومه برقوق تبارك الله عليكم ما شاء الله ومرحبا بكم. زيد ها جديد يا درا جديد الله يبارك ما شاء الله وتبارك الله ومرحبا بكم. واللي بغات تربح pochette كيما هذه بارطاجينا الفيديو في كاع les groupes. هذه دخلنا فيها ال noir وال bleu nuit، راهي متوفرة les deux couleurs في المحل وكاع les tailles تاعهم باذن الله. ها disponible disponible مرحبا بكم. دخلنا هذا ال motif، شوفي لبسه كي قدمي عندك شو هذا صاحبي، هذا لا هذا قدمي طلع التليفون من فوق parce que الماركة راه عالي. يا درا هذه بدعية slim، c'est-à-dire slim في les manches و slim من تحت وتجي فيها فرقه ما شاء الله وفيها زوج تاع les couleurs. وهذه فيها حاجة زيادة على الاخرين اللي عندها problème في la taille 36 XS روحي عند VIP. ايوا هذه اللي عندها problème في la taille 36 وما صابتش تلبس روحي عند VIP. واللي بغات الحطه عند VIP المحطة مرحبا بكم يا رب. عندنا فيها ال bleu nuit وعندنا فيها ال noir، ال noir صاروا les histoires الله يبارك. toujours les deux couleurs متوفرين كاع les tailles تاعهم ما شاء الله. شيرات قلتوا لنا على ميلايا ton sur ton، يا درا ميلايا ton sur ton. هاي دخلوا فيها les deux motifs، عندنا هكا ton sur ton وعندنا بال doré. العرايس كانكم تجهزوا غادي نمتعكم ب les modèles ومازال arrivage غدوه ولا ما غادي ان شاء الله. صدق نحط لكم غير بشوية الله يبارك. يا درا الشيرات هذه grande taille اللي هبلتوني عليها صحاب la livraison راهي توفرت. هاي صحاب la livraison numéro التليفون تاعنا 07 99 73 80 15. زيد ودخلتنا هاد la robe ثاني عاود دخلت منها. هاي يا رب عندنا فيها noir تبارك الله. هذه صار تقول لكم لبستها كي دايرة، انا ما نهضرش قول لهم la robe تاع ساره، la robe تاع ساره ما شاء الله. عندنا فيها noir وعندنا فيها ال bleu nuit. راهي متوفرة في المحل، مرحبا بكم. شيرات pochette كاع les couleurs. يا راه هذا ال motif الله يبارك، سومه برقوق. عندنا هكا في ال argent تبارك الله، سومه برقوق سلطات معاهم. عندنا هذا ال motif هاودي هاودي معايا، سومه برقوق، مرحبا بكم. ولا ما تبانش غير هكا. لا تبان. عندنا هكا هذا ال motif سومه برقوق، مرحبا بكم. غير surprise تاع la valise غطيها. ها surprise اللي في الفاليز غطيها. واه لا الصابو، لا قولوا لهم الصابو مازال ما وصلش، وصل غير شويه. راه عندي 30 موديل تاع الصابو، صافي حتى يكون هنا من 6 ل 41 باش نحطه. يا راه هذا ال motif شيرات الله يبارك. عندنا هذا ال motif في ال argent تبارك الله. اللي بغات تلبس حتى كيما هذه بارطاجينا الفيديو في كاع les groupes الله يبارك. المهم pochette متوفرة عند VIP تبارك الله عليكم. صابو يا قريب ان شاء الله. ندوروا لهم حبه. ورينهم ثاني ال argent اللي حليته. ها argent اللي باين. غادي يزيدوا لهم غير هذه راني الحبه. موجداته ليا. يلا قريب ان شاء الله، مرحبا بكم. ها مريله pochette. مرحبا بكم تبارك الله عليكم. بارطاجوا les vidéos في كاع les groupes. ثلاثة اللي بارطاجوا بزاف يربحوا pochette. pochette. pochette pochette. numéro التليفون تاعنا 07 99 73 8 15. la livraison 58 ولايه، مرحبا ب 58 ولايه، وتبارك الله عليكم. واللهم صل وبارك على سيدنا خلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.